وحشاني يا ندله. خلاص عملها دكتور عمر وخطفك مننا ولا ايه؟ تخيلي كان يوم جميل قوي قوي قوي. هو صح ابتدى بقلق بس خلص على حاجه حلوه ما كنتش عارفاها خالص. اوعي تقولي لي ان ابن عمك عمل حاجه. عمل حاجه؟ ده عمل بلاوي سودا. بتهرجي؟ عمل ايه؟ فضل، فين الحاجه الساعه يا ابني؟ حلاوه عروستنا. نعم. انت يا ابني رحت فين؟ فين الساعه بقول لك؟ حاضر. يلا بسرعه. فضل استنى. هو انت زعلان من حاجه؟ ابدا يا استاذه، ده احنا حتى يعني المفروض نبقى كلنا فرحانين لك. عايزه اقول لك على حاجه مهمه جدا. انا بحبك قوي. ايوه بحبك قوي زي اخويا الصغير بالظبط. وانا كمان بحبك قوي زي اختي. مش عايزه اي حاجه تعكر الاحساس الحلو ده بينا، ماشي؟ ماشي. راح اجيب الساعه. ماشي.